أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد من فيديوهاتنا. بالحلقة الثالثة والحلقة الرابعة من إنترنت الأشياء حكينا على الراسباري وتعرفنا عليها وشفنا كيف نظام التشغيل بينزل عليها. اسمحوا لي بهذا الفيديو نتعمق أكثر وندخل على واحدة من الأدوات البرمجية اللي رح نستخدمها بهذا الموضوع. هاي الأداة اسمها النود ريد، يعني العقد الحمراء. والله يبعد عنا وعنكم العقد، المقصود فيها تجمع النقاط الحمراء. وهذا البرنامج رح نشوفه هلأ ونشوف لمحة عنه وكيف نقدر ننصبه. تفضلوا معنا على الفيديو. أهلا وسهلا فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو الماضي للأسف ما أسعفنا الوقت لحتى نشوف نهاية عملية التحديث، لذلك رح نكمل من النقطة اللي وقفنا فيها بالفيديو السابق. كتبنا الأمر sudo apt-get space update وعملنا التحديث لحديت النقطة اللي وصلنا لها. ضل في عنا الأمر الثاني اللي هو نحدث النسخة لأحدث إصدار، مو بس لأحدث ملفات موجودة على النسخة، كمان بنطلب من موقع الراسباري إذا عندك أحدث إصدار أعطينا إياه. وهاي التعليمة رح تخص السودو سبيس apt-get upgrade. ولأنه كم التعليمات رح يكون شوي كبير، فأنا حطيت لكل حلقة التعليمات الخاصة فيها بالموقع، بس بيتطلب منك إنك تسجل بالموقع لحتى تقدر تتعامل مع هاي التعليمات. وبعد ما تسجل وتدخل رح تنسخ التعليمة مثل ما هي وترجع تحطها بمحرر النصوص اللي قدامك، إن كان دوس أو سنو فليك زي ما احنا شايفينه هلأ. أي محرر نصوص موجود عندك بتتصل من خلاله ببروتوكول SSH ممكن تتعامل معه، وإن شاء الله الأمور بتصير عندك أسهل وأيسر من إنك تكتب التعليمات بإيدك تعليمة. خلونا ندخل على الموضوع مباشرة. بعد ما كتبنا تعليمة sudo space apt-get space upgrade، رح تبدأ الراسباري بإن تحدث نفسها بأحدث إصدار موجود عندك. وبهالتحديث هذا ممكن الراسباري تاخد من الوقت بين الساعة ل3 ساعات تقريبا، حسب كم التحديثات وسرعة خط الإنترنت اللي موجود عندك وكمية الضغط اللي موجودة على المخدم اللي انت عم تاخد منه التحديثات. هلأ بعد ما انتهينا من تحديث الراسباري لأفضل نقطة أو أحدث نقطة موجودة بالموقع عندهم، رح نيجي على موضوع العقد الحمراء النود ريد. رح ندخل عليها ونشوف بالأباوت أس شو كاتبين عنا. بالأباوت أس هن كاتبين عن حالهم الجماعة إنه هن كانوا في البداية فرع من شركة IBM بالتكنولوجيا الناشئة اللي هي Emerging Technology Service، وبعد وقت اتغيروا وأصبحوا جزء من GS، أعتقد الجافا سكريبت، مؤسسة الجافا سكريبت. طبعا بالتاريخ تبعها هن بدأوا بال2013 واستمروا، وكان أوج نشاطهم في 2016. وبآخر الصفحة موجود زي ما احنا شايفين فيديو عم بيحكي عن الأداة هاي وعن إمكانياتها. هلأ بعد ما عرفنا لمحة عن العقد الحمراء، الحقيقة أنا جربت أحمل النسخة وأشتغل عليها كتجربة قبل
ما أبدأ بشرح الفيديو. وللأمانة قبل ما أحمل النسخة أنا أخذت نسخة احتياطية من آخر تحديث للراسباري اللي أنا عملته بالفيديو زي ما شفتوه هلأ قبل شوي. بما أنه أنا عم بوضح وبشرح، فأنا فكرت بأنه خليني أرجع أحذف النسخة اللي أنا كنت معدل فيها ومشتغل فيها وعم بتأكد منها قبل الشرح، وأرجع أحط النسخة الجديدة اللي هي محدثة لآخر تحديث وأنا محتفظ فيها بالكمبيوتر تبعي. هلأ بعد ما حذفت كل شيء من الميموري كارد زي ما احنا شايفين هلأ، بنرجع مرة تانية بنختار آخر خيار وبنختار النسخة محل ما أنا كنت محتفظ فيها بالكمبيوتر تبعي، وبحطها على الميموري كارد وبقول له اكتب. بتاخد عملية الكتابة من 10 دقائق لربع ساعة تقريبا. بعد منها تصبح الميموري كارد جاهزة بأحدث نسخة راسباري موجودة عليها. هاي النسخة اللي أنا حدثتها بأول الفيديو. هلأ بعد ما انتهينا من الكتابة على الميموري كارد، بنفك الميموري كارد وبنركبها بالراسباري. بعد ما ركبناها بالراسباري وشغلنا الراسباري، بنروح على الموقع الإلكتروني familytech.us. بننزل لتحت على قسم التسجيل الدخول، بنسجل دخول باسمنا إذا كنا مسجلين مسبقا، وإذا ما مسجلين مسبقا بنضغط على الأيقونة الخضراء وبنسجل، وبعدين بنرجع بنسجل دخول بعد تفعيل الحساب تبعنا. بعد الدخول على حسابنا بنطلع لفوق الصفحة الرئيسية، بنضغط على 3 شرطات اللي موجودين فوق، تطلع لنا القائمة اليمينية، بنضغط فيها على الراسباري، على أكواد الراسباري الحلقة الخامسة اللي نحن هلأ عم نشتغل عليها. بنلاقي كل الأكواد بقلبها. بنبدأ بالتسلسل من صلاحية دخول كمدير على الراسباري، وبنتسلسل فيهم واحدة واحدة لتنتهي العملية. هلأ أول أمر عنا اللي هو sudo space -i، وهذا الأمر يعني إحنا عم نطلب من الراسباري تعطينا صلاحيات مدير كامل على الراسباري حتى نقدر نعطي أوامر التنصيب مثل ما نحن بدنا. والحقيقة هذا الأمر مستخدم بشكل أساسي بلينوكس، ديبيان أو أبونتو. وبعد ما ناخد الأمر بنروح على أي نافذة للاتصال بالإس اس اتش زي ما قلنا بأول الفيديو، إما دوس أو السنوفليك. أنا بالنسبة لإلي لأنه عم بشتغل على الأبونتو، فالسنوفليك بيجيني نسخة مجانية من ضمن مكتبة البرامج اللي موجودة بالأبونتو، وأنا الحقيقة عجبني هذا البرنامج. لما بنشغل السنوفليك بتطلع لنا الواجهة هاي بالمرحلة الأولى. أنا مخزن الراسباري زي ما نكون شايفين كآي بي والبورت تبعها واليوزر نيم والباسورد مخزنهم، وبقول له اتصال. أول واجهة بتعطيني هي واجهة الفايلات اللي موجودة بقلب الراسباري، بقول له ما بدي إياها وبروح على الواجهة تبع الكتابة، بنسخ الأمر وبروح على واجهة الكتابة وبلصق الأمر. الحقيقة بالوقت هذا إحنا ما رح نعمل أكتر من اللي شايفينه، عبارة عن نسخ ولصق. بس نسخت الأمر عم بنفذه وأصبحت في صلاحيات المدير. هلأ هذا الكود هو الكود اللي بده ينصب النود ريد، بنلصقه وبنقعد ننتظر أنا وياكم لتنتهي العملية بالكامل. هلأ بعد ما نسخنا الأمر ولصقنا تطلع لنا مجموعة تنبيهات إنه أنت متأكد إنه أنت عم تعمل هالشي. بنقول له نعم، نضغط باي وإنتر. هاي الحالة حتستمر عنا قرابة 5 دقائق للربع ساعة لحتى ينزل نود ريد كامل. بس نزل النود ريد كامل بيعطيك انت كيف رح تدخل عليه، وهذا شيء كتير مهم الحقيقة. احنا رح نستخدم عنوان الاي بي اللي موجود على الراسباري لحتى ندخل عليه. ولما بنحاول ندخل للمرة الأولى زي ما لنا شايفين ما بيعطينا شيء. ليه؟ لأنه هو أساسا نزل البرنامج لكن البرنامج بعده ما اشتغل على الراسباري. هلأ رح نشوف كيف رح نشغل البرنامج على الراسباري. هلأ لحتى نشغل البرنامج
رح ندخل مرة تانية على الموقع ونسجل دخول. رح نطلب الأكواد الحلقة ال5 وبننزل لتحت أمر التشغيل اليدوي، ننسخ الكود تبعه وبنروح على السنوفليك. ندخل على السنوفليك على الراسباري من خلال السنوفليك على التيرمينال وبنقول له لصق للأمر وبنعطيه انتر بنفذ الأمر تبعنا. هلأ هيك المفترض إنه النود اشتغل على الراسباري. بنروح على المتصفح تبعنا إن كان فايرفوكس، بنشوف رح نلاقي إنه النود ريد أقلع بهذا الشكل الجميل وكأنه إحنا عم نطلب أباتشي. صح؟ أباتشي وين سامعينا هاي؟ صح، سامعينا بالاستضافة لما نزلنا الموقع. صحيح تماما، هو شكل من أشكال الأباتشي، من خلاله إحنا رح نبرمج أي شيء بدنا نتحكم فيه بشكل رسومي بنسبة عالية جدا. أحيانا كتير قليلة بنضطر نحط أكواد برمجية، بس بالغالب رح نشتغل بشكل رسومي، ولقدام رح نشوف كيف عم بيصير هذا الشيء. هلأ ضل عنا شقفة صغيرة إنه إحنا شغلنا النود ريد على الراسباري بشكل يدوي. طب هل يعقل إنه مثلا أنا كل ما بدي أشغل الراسباري كإعادة إقلاع أو صار أي حدث محدد، هل يعقل إنه أنا بدي أضلني أشغلها بشكل يدوي؟ لا طبعا، في أمر هلأ رح نحطه. هذا الأمر رح يشغل لنا نود ريد على الراسباري بشكل أوتوماتيكي، وبالتالي رح تصير أول ما تشتغل الراسباري رح تشتغل مع النود ريد اوتوماتيك. لحتى نشغل النود ريد على الراسباري بشكل اوتوماتيكي راح نروح مرة تانية على الموقع وننسخ الكود الخاص بالتشغيل الاوتوماتيكي ونروح على سنوفليك. لكن لحظة، بالسنوفليك عنا البرنامج شغال هون، فإحنا محتاجين واجهة جديدة لحتى نحط فيها الأمر تبعنا. وبهالحالة رح نضغط على التيرمينال زي ما إحنا شايفين هون ونشغل واجهة تانية لسنوفليك نشان يعطينا الأوامر. بنكتب فيها sudo-i لحتى نفهم الراسباري انه احنا بصلاحية المدير، وبعد ما كتبنا sudo-i بنحط الامر اللي نحنا بدنا اياه. بعد منا بنعيد اقلاع الراسباري لحتى نتأكد انه هي بعد اعادة الاقلاع رح يشتغل النود ريد ولا لا. رح نلاقي انه اوتوماتيكيا بعد ما تنتهي من عملية الاقلاع مباشرة بنعمل ريفرش على اي متصفح احنا عم نشتغل عليه على اي بي الراسباري نقطتين 1880 رح نلاقي انه النود ريد اشتغل. وبكفي لهالنقطة هاي بهذا الفيديو. بالفيديو القادم ان شاء الله رح نكمل معاكم، والله يعطيكم العافية. شكرا لكم، وإلى اللقاء بفيديو جديد.